قبل ما نبدأ الفيلم نصلي على النبي، ولو عجبك الملخص يا ريت تسيب لنا لايك وتعليق وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. بيبدأ الفيلم في الهند، وبيكون باي لسه صغير، والدته بتحكي له حدوتة قبل النوم، وبيكون أبوه عنده حديقة حيوانات كبيرة في الهند وفيها جميع الحيوانات، بس بصراحة أول مرة أشوف قرد كله مناخير. وبعدها بنشوف باي لما كبر وهو داخل هو واخوه حديقة الحيوانات، ودخل عند النمر علشان يأكله، وكان فاكر ان هو أليف وهيكون صديق ليه، فبيطمن وبيدخله الاكل بايده، وبيحاول النمر يقرب منه وبيكون خلاص هياكل دراعه، وفجأة بيظهر له ابوه بينقذه في اخر لحظة، وبيفضل يزعق معاه وبيقول له انت مجنون، كنت هتودي نفسك في داهية، وبيعرفه ان النمر حيوان مفترس وممكن يخلص عليه. لكن باي ما بيكونش مقتنع بكلامه، فبيتعصب باتل وبيزعق مع مراته علشان خاطر ابنه، فبيجيبوا معزة وبيربطوها قدام القفص، وده كله علشان يعرف ابنه ان النمر حيوان مفترس. واول ما بيشوف المعزة بيقرب منها واحدة واحدة، ولما بيطمن بيهجم عليها قدامهم وهم واقفين، وبيخلص عليها، وبيكون باي حزين من اللي هو شايفه. ومن بعدها بيعرف ان النمر حيوان مفترس ممكن ياكل اي حد. وبعد فترة بتحصل مشاكل في الهند والحياة بتكون صعبة، فبيجتمع باتل بأسرته وبيقرر انهم يسافروا لكندا، لكن باي بيكون رافض موضوع السفر لانه عايش طول حياته في الهند، لكن باتل بيصمم على السفر. فبيروح باي يشوف حبيبته ويسلم عليها قبل ما يسافر، وبيعتذر لها وبيقول لها موضوع السفر ده غصب عني، وبيركبوا السفينه وبيسافروا. بس باي بيكون حزين جدا انه ساب بلده، وامه كمان بتكون حزينه ان هي سابت الهند، فبينزل يقعد في وسط الحيوانات لانه مخنوق. وبعدها بيطلع علشان ينام، فبيسمع صوت وبيفتح باب السفينه وبيتفاجئ بعاصفه قويه وامطار شديده والامواج بتخبط في السفينه. فبيفرح باي بالجو ده وبيكون سعيد جدا، وللأسف فرحته ما بتكملش لأن الأمواج بتحاول تغرق السفينة والصفارة الإنذار بتشتغل، وباي بيكون مش مصدق اللي بيحصل، وبيروح بسرعة يدور على أهله، لكن السفينة بتكون بتغرق، وبيوصل لعمال السفينة بيكون الوضع خطير جدا، وأول ما بيشوفوا باي بيركبوه قارب الإنقاذ بسرعة، وفجأة بينط حمار وحش من السفينة على المركب، فبتقع بيه قبل ما يركب فيها أي حد، وبيمسك باي فيها بكل قوته لأن العاصفة قوية جدا، وبنشوف السفينة والبحر بيبلعها وبتغرق، وبيكون باي الوحيد اللي نجا من السفينة وانكتب له عمر جديد. وبيشوف باي من بعيد حيوان عايم على وش المية، فبيرميله العوامة بالحبل بتاعها علشان ينقذه، وبيسحب الحبل علشان يقربه من السفينة وينقذه، لكن بيتفاجئ انه النمر، فبيخاف منه وبيبعد عنه، وبيمسك النمر في المركب وبينط فيها قبل ما يغرق. فبيترعب باي لما بيلاقيه في المركب وبينط في المية، وبيكون مش بيعرف يعوم، وبيبص في المية من تحت وبيلاقي أسماك القرش حواليه في كل مكان، فبيخاف منهم وبيطلع بسرعة على المركب، وبيلاقي خشبة في أول المركب وبيمسك فيها لأنها أأمن مكان ليه، وبيفضل ينادى على أهله لكن مفيش فايدة، وبيطلع النهار عليه وهو لسه متعلق في الخشبة وبيفكر يعمل ايه، وبيشوف المركب وبيلاقيها مليانة مية، بيجيب الجردل وبينطر المية من المركب قبل ما تغرق، وفجأة بيظهر له ضبع من المركب، فبيترعب منه وبيجيب خشبة يحوشه بيها، لكن مش بتنفع، وبيلاقي نفسه في خطر وبيرجع على الخشبة، وهو قاعد وبيبص وبيلاقي قرد عايم على وش المية، بس بيكون بعيد عن المركب، وبيحاول باي انه يساعده، فبيلاقي القرد عايم على صباطة موز. أول مرة أشوف الموز بيعوم، عايز رأيكم في الكومنتات. فبيقرب له الخشبة وبيطلعه على المركب على أمل إنه يكون صديق ليه في رحلته، وبيسحب الموز وبيطلعه علشان ياكل منه ويأكل القرد، وبيرمي له موزاية بس القرد بيكون تعبان جدا، وبيفضل باي يزعق بقى على صوته على أمل إن حد يسمعه ويجي ينقذه، وبيجيب الجردل ويفضل يخبط على المركب، فبيطلع له الضبع من جوه وبيهاجمه، وبيكون غضبان وعلى استعداد ياكل أي حد قدامه، فبيشوفوا باي بالمنظر ده فبيروح يستخبى على الخشبة بتاعته، وبعدها بيلاقي الحيوانات كلها نايمة، فبينزل للمركب وبيجيب كل العوامات اللي موجودة فيها وبيقعد يجمعها وبيعمل عوامة كبيرة، وبيجيب الخشب وبيثبته حواليها علشان يبعد عن المركب لأنه خطر. وفجأة بيطلع الضبع من المركب وبيخلص على الحمار، وما بيكونش فاضل غير القرد وبيحاول يهجم عليه، لكن القرد بيضربه على دماغه وبيوقعه في الأرض، وباي بيكون فاكر إن القرد خلص على الضبع وموته، وفجأة بيقوم الضبع وبيهجم على القرد وبيخلص عليه، فبينهار باي وبيكون حزين جدا على موت القرد، وفجأة بيطلع النمر من المركب وبيهجم على الضبع وبيخلص عليه، فبيخاف باي من النمر وبيزق العوامة بتاعته في المية علشان يهرب من المركب قبل النمر ما يهجم عليه، بس مش بيلحق ينط على العوامة، وبيحاول النمر يهجم عليه لكن بيتزحلق، ولما بيحس ان النمر مش قادر يوصله بينط بسرعة في المية، وبعدها بيحس بالجوع وبيطلع المركب يدور على اكل، فبيلاقي شنطة فيها أكل وأزايز مية كتير، فبيرمي كل الأكل الموجود في المركب على العوامة بتاعته، ومن شدة الجوع بياكل وهو في المركب، وفجأة بيظهر له النمر وبيحاول يهجم عليه، فبينصدم باي لما بيشوف النمر بينه وبينه خطوة، وبيكون النمر مش قادر يوصله، فبينزل للمركب من تحته وبيهجم عليه، فبيبعد باي عنه وبيلاقي فار على راسه، وبيحدف النمر بيه وبياخده بقه علشان جعان، وبيدخل الليل وبيحاول باي يقرب من المركب ويشيل الغطا وبيلاقي النمر قاعد مستنيه،
ولما بيشوفه بيزق المركب بعيد عنه، ويطلع النهار بيكون باي بيقرا كتاب عن الحيوانات المفترسة، وبعدها بيفكر في طريقة لتبخير المية علشان هيموت من العطش، وبتنجح الطريقة وبيجيب مية كمان للنمر علشان يشربها. وبعد ما شرب النمر بيحس بالجوع، فبيلاقي سمك بيعوم قدامه وبينط في المية علشان يصطاده. ولما بيشوف باي النمر بينط في المية بيستغل الفرصة وبيرجع للمركب بسرعة، وبينجح انه يوصل قبل النمر. وبيحاول باي انه يمنعه انه يوصل للمركب، بس بيتعاطف معاه وما بيكونش قادر يسيبه يغرق، فبيجيب خشبة بيحطها للنمر علشان يطلع عليها، واخيرا بيطلع النمر عليها قبل ما يغرق. وباي بيكون في العوامة بتاعته، وبيطلع النهار وبيشوف السمك حواليه، فبيصطاد واحدة منهم بالشبكة بس بتطلع عينيه، وبياخدها وبيرميها في المركب علشان النمر ياكلها. وبعدها بيطلع باي على المركب وبيتفاجئوا بالسمك بيطير حواليهم، وبيبدأ النمر يصطاد كل السمك حواليه لغاية لما المركب بتتملي. وبيشوف باي سمكة كبيرة فبيزق النمر بالخشبة علشان ياخدها، وبيدخل الليل وبيفضل باي ياكل من السمكة لغاية لما بيشبع. وبيطلع النهار وبيكون باي لسه على المركب وما بيكونش خايف من النمر زي الاول، وبيحس بارتفاع الامواج فبينزل باي بسرعه على العوامه، وبيبدا يلم حاجته من عليها وبيحطها في قلب المركب، وبتبدا تقوم عاصفه قويه جدا، والامواج بتدخل للمركب من كل مكان وبتتملي ميه، وباي بيكون فقد الامل في الحياه، لكن بيرجع يقاوم العاصفه بكل شجاعه. وبيتعب النمر هو كمان وبيكون خلاص هيموت، واخيرا بتهدى العاصفه بعد باي ما كان فقد الامل، وبيشرب ميه وبيبص على النمر وبيلاقيه في حاله خطر، فبيقرب منه واحده واحده علشان يطمن عليه، وبيكون حزين وخايف ان النمر يموت ويسيبه لوحده، وبياخد دماغه وبيحطها على رجليه وبيفضل يبصله بحزن شديد، وبيعيط وهو حزين وبيكون فاكر ان النمر مات خلاص وسابه. واخيرا بتوصل المركب لجزيره في وسط البحر، وبيكون باي فاكر ان هو بيحلم، واول ما بينزل بياكل من الشجر لانه ميت من الجوع، وبيروح يتمشى في الجزيره بس بيكون شكلها غريب جدا، فبيتفاجئ باي بحيوانات كتير شبه النسانيس على الجزيره، وعددهم لوحده يخوف اي حد، فبيمشي في وسطهم وبيلاقي حفره كبيره مليانه ميه، وبيقرر انه ينزل فيها وما بيكونش خايف. انا لو مكانه عمري ما انا نزل فيها، انا عارف هي فيها ايه. قلبه جامد بصراحه وبينزل يعوم فيها، وبعدها بيطلع وبيتفاجئ بالنمر وسط الحيوانات، وبيصطاده وبياكل لانه كان جعان جدا، بس ازاي الحيوانات واقفه للنمر ومش بتجري؟ حاجه غريبه. وبيطلع باي على الشجره وبيعمل مكان ينام عليه، وبيتفاجئ بكل الحيوانات بتجري ناحيه الشجر وما بيكونش عارف ايه السبب، وبيجري النمر بسرعة يستخبى في المركب، وبتطلع الحيوانات لباي على الشجرة وبيفضلوا يزهقوا فيه، وبيدخل الليل وبيشوف باي حاجات غريبة على الجزيرة، وبيتفاجئ بالسمك بينور، وشكل الجزيرة كده مش طبيعية، والجزيرة كلها بتكون منورة نور أخضر. بيفتح ورقة شجرة وبيلاقي درس جواها، وبيطلع النهار وبيجمع باي أكبر عدد ممكن من الأكل، وبيفضل ينادي على النمر بقى على صوته علشان هيسيب الجزيرة ويمشي، فبيظهر النمر وبيطلع على المركب، وبدأ النمر يسمع الكلام وبقوا صحاب. وبعدها بتوصل المركب لجزيرة تانية، وبينط باي وبيسحب المركب على الشط، وبينط النمر من على المركب وبيسيب باي وبيمشي، وبيدخل جوه الغابة. وبعدها بتظهر ناس من الجزيرة وبيجروا بسرعة علشان ينقذوا باي، وهم شايلينه بينهار باي من العياط بسبب فراق النمر الصديق الوحيد في رحلته، وبيدخلوه المستشفى، وبعد فترة بيكون كويس، وبيزوروه اتنين في المستشفى بيكونوا تبع الشركة المسؤولة عن السفينة، وبدأوا يعرفوه ان هو الناجي الوحيد من غرق السفينة، وبيكونوا عايزين يعرفوا اللي حصل معاه، فبيحكي لهم باي على غرق السفينة وعلى الرحلة العصيبة اللي مر بيها، بس مش بيصدقوا كلامه لانها قصة محدش يصدقها. وبعد فترة كبيرة كبر باي، وبيجيله كاتب روايات يسأله عن غرق السفينة لان هو الناجي الوحيد، فبيحكي له باي عن المعاناة اللي شافها بعد ما غرقت السفينة بيهم، ولما بيسمع قصته ما بيكونش مصدق اللي حصل، وبيطلب منه نكتب القصة دي علشان الناس كلها تقراها، فبيوافق باي، وهي دي نهاية فيلمنا.